نلعب جديد على لعبة Plants ضد الزومبي. لعبة معروفة مشهورة اللعبة يا جماعة، أنا بعرفها من زمان اللعبة، إنه أول مرة نزلتها لعبة شيء ما يقارب 5 6 7 سنوات، احتمال من 6 سنوات اللعبة بعرفها. اللعبة أصلا هي لعبة قديمة يا جماعة كتير، أصلا من عام 2000 وشوي. كاتم الصوت من صوت اللعب مزعج، بس أنا مو فاتح كتير مراحل هون. ألعبكم من مرحلة رقم 3 إلى رقم 5 إذا عرفنا نلعبها. راح ياخذ وقت طويل يا جماعة المراحل. نحطهم صخرة، هي النباتات هاي بازليا، هاي وردة الشمس، وردة دوار الشمس، هذا حبة جوز، هاي ما بعرف الباقي هاي شو هي. هذا البطاطا يمكن يا جماعة. عاملين هذا بطاطا. يا جماعة النبتة بموت على حد يمسكها، عم يتدمج النبتة. فينا نحطها ورا عتغزغز النبتة. جماعة هيك ونصير طلعت اعمل لايك القناة لو عجبكم هاي ال map، قصدي اللعبة جماعة، هي فينا نسوي عليها سلسلة ونختم المراحل يا جماعة كلها. مع السلامة.